اخوان السلام عليكم. نهار مبروك كيف العاده، كيحييكم خوكم طارق حجاب من قناتكم شوف الخبر. قبل ما نبداو كيف العاده غادي نطلب منكم الطلب الشهير ديال هو الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بالزر ديال اللايك، وكذلك خلينا التعليقات ديالكم باش نعرفوا تسامحكم حول موضوع اليوم. ثم بالنسبه للناس اللي مازال ما اشتركوش هذا هو الوقت، فمرحبا بكم معنا في القناه، اشتركوا معنا باش يوصلكم كل جديد. وعلى بركه الله نبداو الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم فعلا ما عرفتش كيفاش ندخلو، ما عرفتش كيفاش نبداه، ما عرفتش واش نسميه انني تعجبت، ما عرفتش نسميه واش انني استغربت، واش نسميه انني تصدمت، ما عرفتش كيفاش نسميه، ولكن غنخليكم تشوفوا واحد الفيديو صغير ومن بعد غادي نكملوا. Que ça, puisque moi je suis aussi de cet avis que c'est du sabotage et que c'est pas des conditions climatiques et que c'est pas ce fameux champignon. Il y a que chez nous les champignons. On a les champignons de chauffe fait les terrains pourris, les champignons. Donc il y a aucun pays au monde qui a d'histoire de champignons. Il y a que nous l'Algérie qui a de champignons. Et je vais vous dire, je vais être un peu plus amer. Quand je vois ce qui se passe là, je me dis clairement, et ça va faire mal hein, ce que je dis, mais c'est ce que je ressens. Même nous, on aurait dû demander à être délocalisés. Il n'y a pas un terrain. Et les malins qui viennent me dire, on a le terrain d'Oran. Le terrain d'Oran, déjà, ils ont fait un barbecue il n'y a pas longtemps. Moi, je ne viens pas jouer dans des terrains où on fait des barbecues. Deuxièmement, je ne sais pas si c'est dû au barbecue ou si c'est dû aux conditions climatiques. Le terrain, il est pire que Tchaker. Donc, qu'on ne vient pas nous raconter de bêtises. 5 juillet, on est à 55 matchs l'année. Il est dans un état déplorable aussi. Il n'y a pas de terrain en Algérie. C'est un fait. Celui qui est pas content, il chauffe au maître. Houma, il vient pas me voir le gars qui vient constater. Qui vient pas me voir moi. Aujourd'hui, nous aussi, on aurait pu demander à délocaliser le. هذا الشيء كيف شفتوا كيوقع في دوله محوريه الجاره، الدوله اللي كتقول لك ان بي بيفو، لان فعلا كنقولها شحال من مره وكنكررها لان ما بغيتش تنسى ليا. الدوله اللي كتقول لك انا دوله محوريه، انا دوله عندي وزن، وكل نهار كيبان لنا حاجه غريبه، كل نهار كيبان لنا خطا كبير في الدبلوماسيه، كل نهار كيبان لنا خطا في العقلنه وفي التسيير في جميع المجالات. كيف كنعرفوا جميعا اي دوله يعني ما يمكن تكمل وتكون عندها مقومات ديال دوله ناجحه، او على الاقل دوله في اطار صحيح، باش ما نسموش كاع ناجحه، الناجحه كلمه كبيره، فعلى الاقل خصها تكون مقاده ومتوله في مجالات عديده، منهم المجال الصحي اللي كنا تكلمنا عليه، منهم المجال الاقتصادي، منهم المجال الزراعي، منهم المجال التجاري، ومنهم علاقاتها مع الدول، وبالاضافه الى المجال طبعا الرياضي. يعني غنقول لكم واحد المقوله شهيره كان قال الحسن الثاني الله يرحمه في وقته، قال العالم اصبح يعرف المغرب بفضل نوال المتوكل وسعيد عويطه اكثر مما يعرفه عبر الشخص الحسن الثاني. هذه مقوله شهيره للحسن الثاني الله يرحمه، يعني ان المجال الرياضي ماشي مجال مهمش او هامشي، ماشي شي حاجه اللي غير زايده، ماشي مجال اللي غير اكسترا اللي بغينا نقولوا، هو مجال حيوي. وكتشوف انت الدوله عظيمه، دوله بالخيرات ديالها وبالموارد ديالها والاموال ديالها والثروات النفطيه وثروات الغاز ديالها، وفي اخر المطاف شوف اش كيقول عليهم، هذا شهد شاهد من اهلها، هذا السيد جمال بن ماضي اللي هو المدرب ديال المنتخب الجزائري. شوف شنو تيقول عليها، شوف كيفاش كيحكي وكيفاش كيتكلم على التيرانات ديالهم. قال لك حنا اون با دو تيران، المدرب بنفسه تيقول لك ما عندناش تيرانات، وتيستهزئ بالتيران ديال وهران، قال لك اللي هو زعما كنهضروا به، اللي هو كنفتخروا به، كنجيو تنقولوا نايض فيه الشامبينيون، حنا ما تناكلوا الشامبينيون. ملي كوصل لهاد الدرجه هذه، وهذا السيد لانه فعلا احييه لانه رجل نزيه وقال الحقيقه، لانه لو كان شي مطبل بحال هذاك سيدهم حفيظ الدراجي كون بدا يقول لك التيرانات ديال وهران با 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 با، التيرانات ديال تيرت با با با، التيرانات ديال باب الواد با، هادشي اللي غادي يبدا يقول، غيبقى يهضر بالطريقه هذه. يقدر يجي التيران فيه الغيس وفيه الماء ويقول لك با با با. اذا هذا السيد هذا اللي عجبني فيه وكنحيي فيه هو الصدق والنزاهه ديالو، وعراهم وكشفهم للعالم، وقال انا عارف الهضره ما غتعجبكمش لانه عارف هضره ما فهم يعجب، ولكن هنا كتبين انه على الاقل عندهم ناس شرفاء اللي جاوا وتكلموا بصراحه وتكلموا بحقيقه وقالوا اش كاين وعراو وصلوا للعلن. لانه فعلا من العيب، هل يعقل انه دوله اللي كتضرب ملايير ديال الدولارات في صفقات ديال التسلح، الدوله اللي كتصرف على جمهوريه الوهم الملايير ديال الدولارات المطلطله، وفي اخر المطاف كتجي تصور فريق وطني، واش هل يعقل فريق اللي كيمشي لكاس العالم، منتخب كيمشي لكاس العالم وكينافس على كاس العالم اكبر كاس في التاريخ، الدوله اللي
دات كاس افريقيا. وانا نقول لكم واحد الطريفه، لان نهار دات كاس افريقيا عرفتي فين كنت؟ غادي نقول لكم واحد الحاجه، واخا فتح بها غير واحد القوس، لاني فعلا كنت اشجع المنتخب الجزائري. وعرفتوا فين شجعتوا ولا ما عرفتوش؟ كنت في اريحه بفلسطين. وهذاك النهار زعما سما توشي، ما عمري ما ننساه، لانه فعلا هذاك النهار هذاك عقلت كنت كندور تما وكنتسنى في المقابله، والسيارات خارجين ديال الفلسطينيين وهازين الاعلام الجزائريه، وخرج معاهم وفرحنا معاهم وكنتسناو. وفعلا لما داوها خرجنا حتى حنا معاهم فرحانين واحتفلنا. باش ما يقول لي شي واحد راك كتكره الجزائر، انا لا اكرهها. واكد لكم انني فعلا هادشي كنقولوا بحرقه، ونعاود نقولها. انا ذاك النهار، نهار ديتو كاس ديال افريقيا، كنت باريحه بفلسطين وشارك الفرحه، وخرجت انا وهزيت العلم الجزائري. يا الاخوان، هزيت العلم الجزائري انا وشاركت معاهم ونشدت معاهم. فلذلك كنقول لكم انا هنا ماشي هنا باش نعير الجزائر ولا باش ننتقص منها ولا ننقص منها، حاشا وكلا. ولكن انا كننتقد هذا النظام اللي يقتل في الشعب ديالو وكيطحن فيه وكيجوع فيه وكيهمشوا في هذه المجالات هادو. كيفاش انت بغيتي لاعب كره القدم يحس براسو انه عنده مستوى ويعطيك في المقابلات الدوليه ويعطيك في المحافل الدوليه ويدير كاس افريقيا وينافس بشده وبرجوله وقتاليه على كاس العالم، وانت داير ليه تيرانات بهذا المستوى هذا؟ فهنا كيتبين لنا اخي المواطن انه فعلا كل نهار كيخرج لنا مشكل وتيخرج لنا خطا وتيخرج لنا عدم العقلانيه وعدم العقلانيه ديال المجال من المجالات الحيويه اللي خصها تقوم على مقومات الدوله في حجم الجزائر. وخصوصا كيف قلنا انها الدوله اللي عندها موارد كبيره جدا. انا قلت لكم وباقي تنقولها، قلتها في واحد الفيديو سابق واكد لكم ان هذه البلاد هذه لو كان عندها ما عندهاش النهب وما عندهاش السرقه وما عندهمش هذه الجمهوريه اللقيطه، فاؤكد لكم انهم غادي يكونوا احسن دول الخليج كامله. كنأكد لكم لانه فعلا دوله راه عندها من اجود النفط في العالم عباد الله. عندها الغاز الطبيعي اللي هو شاد حاقرها بالمروك، هي شاده الزكرها من المروك. بيني لنا بغيتي تشدي الزكر مع المروك، بغيتي تنزلي المروك، بغيتي تعري تكشفي المروك، عري بالعمل. بيني العالم على انك احسن من هذا المروك اللي هو بعبع ديالكم كيف قلنا. بيني العالم على انكم عندكم مبادئ، بينوا العالم على انكم خدامين بلادكم، وعلى انكم لا تخشون في ذلك اللومة لائم. فلذلك غادي نقول لكم ونكرر الحمد لله اننا مغاربه، والحمد لله ان بلادنا غادي على الطريق الصحيح. اجيو تشوفوا التيرانات اللي عندنا، اجيو تشوفوا البنيه التحتيه، اجيو تشوفوا فين غاديين. دخل الملعب ديال طنجه تخلع، دخل الملعب مراكش الكبير تسطى، دخل ستاد دونور اللي كان سميتو ستاد دونور وبقى بهذا الاسم هذا اللي نقولوا حنا هكا ديال الدار البيضاء تخلع. سير المركب ديال مولاي عبد الله في الرباط غادي تخلع. سير المركب ديال الشيخ الغضف في العيون غادي تخلع، اللي هو غادي نستقبلكم فيه في المقابله الجايه ان شاء الله ديال كاس افريقيا. وغتشوفوا العيون وغتجوا ان شاء الله وتشوفوا الصحراء المغربيه بلادنا اللي هي جزء لا يتجزا من بلادنا، وتشوفوا العيون اللي هي فعلا عاصمه ولكن ديال اقاليمنا الصحراويه المغربيه. وغتشوفوا ان شاء الله وغادي تساراو وغتشربوا الماء الزلال كيف حنا كنشربوه في الصحراء المغربيه ديالنا. مرحبا بكم، وجيو عندنا وشوفوا داك الشيء. ومن بعد ما ترجعوا حاولوا تنقيو داك الفكاع، لانه داك الشامبينيون اللي هضر عليه السي جمال بالماضي، لانه فعلا لا يليق بمقام دوله اسمها الجزائر. ولكن نقول لكم عاشت المملكه المغربيه الشريفه، ولا عاش من خانها، ولا غالب الا الله. اخوان، كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. الا كان كذلك عطونا الزر ديال اللايك، وكذلك اشتركوا معنا في القناه باش يوصلكم كل جديد. وما تنساوش خليونا التعليقات ديالكم باش نعرفوا ابتساماتكم حول موضوع اليوم. كيحييكم اخوكم طارق حجاب من قناتكم شوف الخبر، والسلام عليكم ورحمه الله.